الله عليه وآله وسلم وعلى من اصطفيت من آبائه البررًا، وعلي أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك، وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها. اللهم أقم به الحق وأدحض به الباطل وأدل به أولياءك وأدلل به أعداءك، وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفهم، واجعلنا ممن يأخذ بحجزتهم ويمكث في ظلهم، وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته، وامنن علينا برضاه، وهب لنا رأفة ورحمة ودعاء وخيرا ما ننال به سعة من رحمته وفوزا عبدا، واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا مغفورا ودعاءنا به مستجابا، واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهموما